يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم فقد فاز فوزا عظيما. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى. तशरीफ रखते हैं मोहतरम जनाब कारी अब्दुल सलाम अजीजी साहिब हाफिज़हुल्लाहु ताला। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله
فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اتقوا الله اتقوا الله اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم
فقد فاز فوزا عظيما. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. إنه يعلم الجهر وما يخفى. صدق الله العظيم. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. اللهم زد فزد. الله يبارك ويتقبل من حسناته وأعماله وأدواته. तिलावत फरमा रहे थे मोहतरम जनाब फ़ख्रुल क़ुर्रा कारी अब्दुस्सलाम अज़ीज़ी साहब हफ़िज़हुल्लाह ताला।